السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم في شهيوات ودريم. نقدم لكم واحد الحلوة بمناسبة عيد المولد النبوي. كاينه واحد 125 غرام ديال الزبده، وعندنا واحد الخماره واحد الفانيلا، وكاس ديال العنبه ما يعادل 120 ملي، وسنيده 110 ملي كاس مع مرش، والجبيضات وقبصه الملح. وهاد النكهه هادي عندي انايا ديال الحامض، واللي متوفرش عنده يشد غير الحامض او الليمون ويحكو في ديك الحكاكه الرقيقه ويعطيه واحد النكهه زويونه. دابا غادي نبداو ان شاء الله. غادي ناخذ هاد القصريه هادي، نديرو الزبده، نديرو السنيده، نديرو الزيت، الفانيلا، واحد القبصه الملح، غادي يكون مزيان. نجربوها البنات، راه كتجي زوينه. سهله واقتصاديه. نخلط معها، نزيدو دوك الجبيضات، واحد المعلقه صغيره ديال النكهه ديال الحامض، نتوما البنات واخا زدت هذيك النكهه زدت مثلا شويه ديال قشور الحامض، راه كيجيو غزالين. واحد النكهه كتعطي نكهه زوينه. نبدا نضيف دابا الطحين. الطحين ما عنديش العبار ديالو، غير كنديرها حتى تتجمع ليا العجينه. نزيد هاد المهره حتى هي،
ها هي بعد ما جمعناها، ها هي راه كتجي ساهله غير كتجمع. دابا ناخذ واحد اللاطه، ها هي جمعناها، ها هي كتخرج رطبه دغيا كتجمع باليد. حنا ناخذ الطاوه، ها هي عندنا الطاوه نديرو عليها الحجم اللي بغينا. ايوا نديروهم قادين كاملين. ها هي البنات دابا غادي ندخلوها للفران، نشعلوا عليه الحراره ديالها متوسطه تيوجدوا ان شاء الله. ها هي البنات بعد ما خرجنا من الفران خرجت لينا هاد جوج طاوات هكا، ها انت كيخرجوا محمرين، خرجوا محمرين. ها انتما معايا حتى للتزيين الطبق النهائي. ندوزو دابا للتزيين. عندنا الكونفيتير درناه ديال المشماش او الليمون اللي متوفر عندكم، درتو مع شويه الماء الزهر ودرتو في كاسر ولا في شويه البوطه حتى ولا سائل بحال هكا، ومن الاحسن يكون تاخذوه سائل. غادي وعندنا واحد الكميه ديال الكوك. دابا غادي ندوزو للتزيين. نحاولوا نشربوهم مزيان بحال هكا، نخليوهم في هاد الكوك. حاول يكون داك الكوك الجوده الزوينه تكون مزيان. نجربوهم كيجيو زوينين. يلا خليوكم معنا حتى النهايه، حتى الطبق النهائي ان شاء الله. نفندوهم مزيان في هاد الكوك. نتلاقاو ان شاء الله في نهايه الطبق النهائي. ها هو الطبق النهائي، نتمنى يعجبكم وما تنساوش الاشتراك في القناه وجيم. السلام عليكم. هو الطبق النهائي،
نتمنىكم تجربوها، راه كتجي زوينه وهشيشه. وما تنساوش الاشتراك في القناه وجيم كومونتير. السلام عليكم.